الموجب السابع سبعتኛው ነጃትን የሚያስወስን የመዳኛ መንገድ ሙላዘመቱ ተውበት ወልእስትግፋር ተውበትና እስትግፋርን ማብዛት ተውበትና እስትግፋር ላይ መጣበቅ ማለት فقد تضافرت النصوص من الكتاب والسنة كقرآن كحديث ማስረጃዎች ተነባብረዋል في بيان فضل التوبة والاستغفار توبة أن استغفار من أهل الفضل እንዳለው የሚያብራሩ وأنهما موجب عظيم للنجاة يوم القيامة توبة الناس استغفاركو يقياما كان يمدانياو تلقو من قد ناتشو ولهذا يقول الصحابي الجليل علي بن أبي طالب رضي الله عنه سلزهم نو تلقو صحابي علي بن أبي طالب رضي الله عنه من إلال عجبت لمن يهلك والنجاة معه بتأم يميقر من يقال መዳኛው በእጁ እያለ የሚጠፋ ሰው ነው መዳኛ በእጁ እያለ የሚጠፋ ሰው የሚገርመኝ እሱ ነው قيل وما هي ምንድነው መዳኛው በእጁ ያለው ያንን ሳይጠቀም የሚሞት ማን ነው እሱ መዳኒት በእጁ እያለ መዳኒቱን ሳይጠቀም የሚሞተው ማን ነው ምንድነች ያቺ መዳኒት ሲባል فقال الاستغفار ነው አለ وعندما سأل عقبة بن عامر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النجاة عقبة بن عامر رضي الله عنه سلا نجاة بتأيك جزي كان بفت داينو قال صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنيا من دنيالوت املك عليك لسانك ملاسن تقطاتر وليسع بيته يسفى ببيته هون وابكي على خطيئتك بوانجله لي الكس فقوله وابكي على خطيئتك من مالت إشارة للتوبة والاستغفار توبة مادرجن استغفار مادرجن لما تقوم والمراد بالخطيئة جميع الخطايا والذنوب خطيئة سبال عندنا خطيئة مالت كن هي زبوت عليه يتفلقبت منه كل وانجلوش مالت التي تقع من الإنسان كسول جلي يميت تايو وانجلي تبالو نقروتشن كل يكاتتال لمن فالمفرد إذا أضيف يفيد العموم إيه انقدي يقوانقوا هق نو مالت مفرد نو خطيئة نو ودا من تتقى ودا إضافة بالبيت هاقيني مالت خطيئتك كا يمتلو بسر يانتا وانجله سيبال إيه مفرد مضاف يونال بزنق زي من يونال يفيد العموم كلهم ويونجل عينت يتقال المالت وفي هذا إشارة إلى أن العبد في مقام الاستغفار والتوبة بزيلة من الناقن يالن تادا تقوم الناقن يالن أن العبد يا الله باريه هنا سوهلو في مقام الاستغفار والتوبة استغفارنا توبة بميار قبت كزي عليه أن يستحضر كثرة ذنوبه وخطاياه وانجل ستة هلو بتك لا ليحسبوا يقبل ما كان منها في الخفاء بدبك يتسرى وانجل أو العلن بعد بابا يتسرى وانجل وما كان منها قديما أو حديثا درو يتسرى أدس يتسرى وانجل وأن يستغفر الله ويتوب منها جميعا استغفار ليارك كزه اللو وانجل تقل الله توبة ليارك استغفار ليارك لينال النجاة والفوز الكبير تلاقون مداننا ما مترفن ما ادلن النتل لياقن يبتمال ولهذا كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في سجوده بسجودات شوري النبي صلى الله عليه وسلم يارغو كنبروا دعاء من الله اللهم اغفر لي ذنبي كله يا الله وانجلين كل مارلي دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره يا الله وانجلين كل مارلي دقه وجله سور يهون بتأم تقاقنونم يلاقونا ግዙፉንም وأوله وآخره يمجمرياونم ወንጀል የመጨረሻውንም ወንጀል وعلانيته وسره በአደባባይ የተሰራውንም በድብቅ የተሰራውንም ወንጀል ሁሉ فإذا تاب العبد إلى ربه توبة صادقة أو صادقة سويو እውነተኛ የሆነችን ተውበት ካደረገ بالإقلاع يعني الذنوب جميعها ከወንጀሎች ሁሉ በጠቅላላ በመለየት ማለት ወንጀሎችን ሁሉ በማቆም والندم على فعلها بسرا وانجل بمتصصت والعزم على عدم العودة إليها ودسوا
لا لمملس وسنو وأكثر من الاستغفار لله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى اندي مرو استغفار يابزاك هنا فإن الله سينجيه في الدنيا والآخرة الله سبحانه وتعالى بدنيا بآخرة يادنوال كما قال سبحانه وتعالى الله اندالو وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم أنت بمكاكلاتشو يالله الله لكتاتشو أيدلم الله يكتاتشو وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون الناس استغفار يادرقم الله سبحانه وتعالى أيكتاتشو أنت بمكاكلاتشو يالله الله كتاتا يمتا استغفار يادرقم الله يكتاتشو فكانت توبتهم واستغفارهم بزي مسألة يسوّج توبة استغفاراتهم من هنا سببا لنجاتهم وصرف العذاب عنهم نجا يميوتبت سببنا قطعة كلاياتشو لي يمياسوغدوبت هنا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يا الله ملكتنيا من بلوان طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا طوبى جنة مالتنا طوبى مالت دسي بلو مالتنا بزو ترقم الله طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا بمزقبو لي يمل كام سرا مزقبو لي سيتاي استغفار ببزات يتقنيلت سو ይሄ እጅግ እድለኛ ይሆነ ደስተኛ ይሆነ ጀነት ለሱ አለለት ማለት ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من التوبة والاستغفار في يومه وليلته لازم يا الله سبحانه وتعالى ملكتنيا نبي صلى الله عليه وسلم طاعتم ماتم استغفار نبر ميابزوت فعن أبي هريرة رضي الله عنه كأبي هريرة رضي الله عنه بتزجب حديث قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا الله ملكتنيا سيلو سمتشاتشو اللهنيال والله بالله سمملالو إني لأستغفر الله أني الله المهرة تتأيك والله وأتوب إليه ودسم ملسالو في اليوم بكأنوست أكثر من 70 مرة كسبا قزيب الأيمان وعن ابن عمر رضي الله عنهما كعبد الله بن عمر رضي الله عنهما بتزجب حديث قال إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكو لنبي صلى الله عليه وسلم أن قطر الله تشو نبر ومن قطر نبر النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد بأند مكة علي 100 مرة متو جزي أن قطر نبر كنبي صلى الله عليه وسلم من دون يقطرت رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم سيلو مالت ይሄንን ሲሉ ምን እናረጋለን በአንድ መጅሊስ ላይ መቶን ቆጥራለና ተቀማምጦ ይያል ረብ اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم ይላል አሁንም ይላል ሰሃቦች ይቆጥራሉ መቶ ጊዜ እንቆጥራለን አሉ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በአንድ መቀማመጥ ላይ ረብ اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم ሲሉ ማለት እዚህ ምንድነው የሚያሳየን የተውበትን የእስትግፋርን አንገብጋቢነት ነው إن الله يحب التوابين الله توبتنيوچن يودل فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا دالو ማለት استغفار ማብዛት በጣም ወሳኝነት እንዳለውና የነጃ መውጫ መንገድ እንደሆነ ያሳየናል جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين